السلام عليكم البنات، كي دايرين مع هاد الصهد؟ لاباس. اليوم غندير لكم ميني تارتوليت زوينين. كتجي لاباط، اولا لاباط كتجي هشيشه، والكريمه اللي غادي ندير واحد الكريمه خاصه تتجي لذيذه بزاف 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 بواحد السر اللي ما غاديش نقول لكم دابا، تنبي ندرسي وغادي نقول لكم. كريمه كتجي رائعه بزاف. اول حاجه كنحتاجو في لاباط هي عندي هنايا 4 ديال الفرص، 250 غرام. عندي هنا 125 غرام ديال الزبده. غادي ندخل هاد الزبده مزيان في الدقيق، هي الاولى ندخلها مزيان. الزبده تكون طريه ما تكونش بارده. ها هي دخلت الزبده في الدقيق وتا وليتي تيولي هكا مرمل. كنخدمو غير بالصباع بحال هذا الشكل. غادي ندير دابا 4 المعالق كبار ديال السكر كلاصي، 4 المعالق. غادي ندخلهم حتى هما مزيان. غادي ندير عندي هنايا فاني بودر، غادي ندير واحد شويه باش ننسم. غادي ندير واحد نص معلقه صغيره. وفي الاخير كنجمع بيضه وحده صافي. هاد لاباط ساهله كتجي هشيشه ورطبه. بيضه وحده صافي كنجمع بها العجينه. هاهي جمعت العجينه. بيضه وحده كتجي على هذا الشكل، تتجي طريه. بيضه بالنسبه للبيض غادي نديرو غير بيضه صغيره، ما نديروش بيضه كبيره. صافي دابا غادي ندخلها للثلاجه نص ساعه، ولا بينا نديروها في كنا مزروبين بينا نديروها في كونجيلاتور غادي ندخلوها ربع ساعه حتى لثلث ساعه. صافي دابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد. دابا غادي هذه العجينه خرجتها من الثلاجه مع هذا الصوص. يمكن لكم تخليوها اكثر من نص ساعه. ها هي خرجتها. غادي نقسم القياس اللي غادي نسرح. دابا غادي نسرحها. عندي هنايا هاد المول كنسربي فيه دقه وحده. الا عندكم دوك المول الاخرين اللي عندي فيديو اللي يمكن لكم ديروهم، انا هذا كيجيني ساهل. دابا غادي نسرح العجينه، نسرحها مزيان تتولي رقيقه. ها هي كنسرحها على هذا الشكل تتولي رقيقه مزيان. دابا غادي ناخذ دائري باش نقطعهم على هذا الشكل. غادي نجمع هاد العجينه تنعاود نسرحها. ناخذ هاد المول كنسرح فيه العجين، ندير فيه العجينه بحال هكا. غادي نقادها بحال هاد الشكل. نقادها على المول مزيان باش تجي مطراسيه. عاوتاني الشكل العجينه على الطرف الثاني.
تنبقى حتى كنكمل العجينه لاباط اللي عندي كلها هي. غادي نكمل هاد السيليكون كله هو، وغادي ندخلهم يطيبوا وندوزو نصاوبوا لاكريم. ما ندخلهم يطيبوا غادي ندخلهم الكونجيلاتور واحد 10 دقائق تيبردوا مزيان، عاد ندخلهم الفران سخون. بالنسبه لاكريم غادي ندير كريم باتيسري. عندي هنايا ربع لتر ديال الحليب، عندي هنا 2 معالق كبار ديال بودر باتيسري، ندير 2 معالق كبار، وهنايا 2 معالق ديال السكر على حسب الذوق. انا هنا درت 2 معالق كبار ديال سنيده. غادي نخلط هاد البودر في ماء بارد في حليب بارد صافي. غادي نديرها فوق البوطه تتعقد. غادي نخليها تتعقد مزيان، عاد ندوزو نوريكم الوصفه السحريه او المكون السحري اللي كنزيد فاش كيعطي لهاد لاكريم واحد المذاق زوين بزاف ولذيذ بزاف. ها هي بدات تتعقد كما كتشوفوا. نحركها مزيان باش ما يبقاوش فيها شي حبيبات. صافي دابا غادي نطفي عليها، نطفي البوطه وغادي نخليها تفاوي واحد شويه. بعد ما بردات لاكريم شويه غادي عندي هنايا بنانه معكتها هي اللي غادي نزيد. البنان كيعطي واحد اللذه لاكريم تيجي زوين بزاف. وغادي نخلطها معاه مزيان. واحد الريحه عطريه زوينه. دابا غادي نخلي لاكريم تتبرد مزيان، عاد نعمر بها لي فون ديال لي طارت. وبعد ما بردات لينا الكريم باتيسير هي غادي نعمر بها دابا هاد لي مول. كتجي هاد الكريم كتجي لذيذه. وغادي نزينو بالبنان، حيت لاكريم دايرين فيها البنان، غادي نزينو بالبنان. عندي هنايا طريفات ديال البنان قطعتهم على شكل دائري ونزوقو بهم نديرو الشكل اللي بغينا. غادي نحطهم غير هكا وغادي نديرو ناباج باش نطيو البنان. صافي غادي نبقى نكمل هاد لي طاخت عندي بالبنان. عندي هنايا شويه ديال الناباج، غادي نابي هاد البنان باش يعطي شويه تاع البريون بحال هاد الشكل. ناباج ما كنسخنوش، كنديرو هنا هكا
وها هو الشكل النهائي ديال لي طاخت، كيجيو على هذا الشكل. انا زوقتهم عريشه ديال النعناع. الديكور ممكن ديروا اي حاجه بغيتو. درتهم سامبل هكا بالبنان هيد دواور، ولكن الكريمه رائعه بزاف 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 بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو. وبصحة وراحة، وشكرا لكم.